عليكم ورحمة الله. المتابعين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم، عندي هاد النتيوه هادي، وانا بغيتكم تختاروا لي اين ذكير غادي يجي مع هاد النتيوه هادي ولا خرجوا. نخلي المتابعين ديالي الوليدات، مرحبا. المهم، رقم 1 عندي هذا رقم 1، ورقم 2 ها هو كما كتشوفوا حداه، ورقم 1، رقم 1 ما شاء الله، رقم 2 عندي، رقم 3 ها هو عندي هذا، رقم 4 هذاك يلا كيرجع عندي ها هو عندي، رقم 5 ها هو كما كتشوفوا رقم 5، وعندي رقم 6 ها هو، رقم 7، رقم 7 ها هو. يلا نتوما اختاروا لي اين واحد غيجي مع هاد النتيوه هادي. ها هي كما كتشوفوا، نتوما اختاروا لي اين واحد غادي يجي معاها، وانت جميلة ما شاء الله. يلا اختاروا لي اين واحد غادي يجي مع هاد الانثى هادي.